أين هو تبون؟ جاتني بعض المعلومات تقول بأنه موجود في أحد المستشفيات الألمانية، والمعلومة الأكثر دقة قد يكون في مستشفى هانوفر في مدينة هانوفر، لكن بحثت أنا لقيت لماذا راح شتوتغارت وبعد من شتوتغارت يروح لهانوفر. ممكن. هل هو في شتوتغارت أو في هانوفر؟ هل هو في ألمانيا؟ ولكن حتى كما قلنا لو كان مريض يقدر يخرج فيديو. لماذا لم يخرج تبون ويتحدث لي على اساس انه رئيس الجزائر؟ هل هناك اوامر من شنقريحه ان ما يدخلش الان؟ هل هناك ضغوطات؟ زيتوت صنصال خرج ولا مازال؟ راك ديما تقول صنصال يخرج في عيد الشجره، يخرج في عيد الام، يخرج في عيد القريدس، الهجرة الموسمية نتاعو. والله العظيم النهار اللي كانوا يقطعوا له في الصروع على ما عفسوش عليه، هذا هنونا منه، هذا راه جاب. والله حتى انت ثاني ركب الموجه تاع المراركه وعاد يقولنا هانوفر وشتوتغارت. كذاب كذاب. وهانوفر ويخلع فينا، زعما يعرف هو المانيا، زعما هو يعرف المانيا ويعرف باللي هانوفر وشتوتغارت. ولا كون ما جاش مخك في زيتوتك، كون ما جاش مخك في زيتوتك، ما خمم هكذا، اقعد برك. على من يخبوا؟ يخبوا علينا احنا الشعب. احنا بالنا به باللي بنادم، احنا تبون روبو مخلوق من حديد، والله ما يمرضش. هيمرض حب يروح يتعالج، ما هوش اول رئيس يروح يتعالج في الخارج وما هوش اخر رئيس يتعالج في الخارج. وراه المشكل علاه يخبوا؟ انا حاب نعرف واش هي الحكمة من انهم يخبوا. ما عندهمش حكمه. وانا والله غير وفقا للمصادر، عندي مصادر موثوقة يعني مش لقيت. والله العظيم غير راه يعمل في المكتب تاعو، ومازال ما لحقناش للمستوى نتاع اننا في خاطر المراركه نصوروه او قلنا نصوروه. علاه في خاطرك انت نصوروها؟ احنا عندنا تحية خالصة للاعلام نتاع رئاسة الجمهوريه، الله غير تحيه، الله غير برافو. يا تجاهل عليك الخماج، مازال غير الرئيس نصوروه على جال زيطوط ما يبرد قعقوحو، يبرد قعقوحو. هو كي يشوف تبون يبرد قعقوحو.